مرحبا بكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. الوغ جيت اليوم وجبت لكم واحد السوجي اللي ياما جاوني دي كيستيون عليه سور انستغرام، سقسيتوني بزاف عليه، هو وهذاك لو سوجي تاع لو بيرمي اللي حطيته لكم. اللي مازال ما شافتش لا فيديو تاع البيرمي تاعي لازم تجوزي تشوفيها، راني حطيتها لكم صندوق الوصف. فوالا ما عليك غير تكليكي على لو وراهي رايحه تخرج لك. شرحت لكم كيفاش جوزت البيرمي تاعي، كيفاش تخلصت على المخاوف اللي هي تجربه واقعيه. ما رحت حكيت لكم على انتل على مدام اكس ولا مسيو ايغريك، حكيت لكم على روحي. قبل ما نبدا لا فيديو تاع اليوم وقبل ما نبدا في السوجي تاع اليوم، واش راح نقول لك، اذا كنتي اول مره تشوفي لا فيديو تاعي ما تنسايش تشتركي اذا المحتوى تاع القناه تاعي عجبتك، و تحبي لا فيديو اذا هي تاني عجبتك. بعد ما بارطاجيت معاكم مون فواياج لندن اللي درتو في جانفي 2020، من داك النهار ولي كيستيون يجوني وحتى اليوم باش نكتب المكتوب وندير لكم لا فيديو اللي تتعلق بهذا لو سوجي. الوغ كاين بزاف اللي قالوا لي اذا درتي فيزا، اذا رحتي لباريس وشنو هما لي بابي، كيفاش درتي، كيفاش عملتي. لهداك الشيء قلت اليوم وعلاش ما نيش ندير لكم أجوبة جماعية، وهي كيفاش درت pour avoir la nationalité française وشنو هما les étapes اللي جست بيهم. La demande de nationalité elle n'a pas dépassé un an pour avoir un retour positif. ماشي pour avoir le retour, pour avoir le retour c'était que 6 mois، 6 شهور جاوبوني. وعلاش جوستومون تما واش راح نقول لكم، انا هذا الدوسي درستو مليح، جي بيان ايتوديي الدوسي avant d'envoyer mon dossier باسكو ما كنتش حابه نبعث الدوسي تاعي ومن بعد يعاودوا يتجاوبوني يقولوا لي لا خصك هاد لو بابي، ومن بعد تعاودي تجاوبي ومن بعد تعاودي تبعتي ومن بعد يعاودوا يجاوبوك. ديجا لو فات تاع تبعتي لو دوسي ويعاودوا يجاوبوك ما همش رايحين يجاوبوك في اقل من 3 شهور. ça veut dire que la procédure elle va se prolonger encore 3 mois بالك 6 mois، tout dépend شحال من الورقه كانت خاصاتك. والحاجه الاهم انه مالوغوزمون هذا المكتب ولا هذا لو بيرو il est presque انجوانيابل، يحطوا لك ساعه في السمانه برك. احنا عندنا pour le département de basse Normandie carrément عندنا ساعه في السمانه، كانت عندنا غير ب3 من 2:30 ل3:30 اللي كان عندنا الحق نعيطوا لهم، ولا لين ايتي ساتوري ما تقدروش تيماجينيو. يعني pour les joindre لازم تقعدي ساعه وانت في التليفون تسيبي ظهرك بالك واحد راه رايح يجاوبك. لهداك الشيء البنات انا واش درت، جي بيان ايتوديي الدوسيي، قلت اللهم نبعثو كامل مكمل ومن بعد يدوا راحتهم يقراوه، كونوا قاعدين الحبيبه روحي ورواحي، انا نبعث وهما يجاوبوا وانا نبعث وهما يجاوبوا، وهكذاك. وهذا هو الشيء العامل الاساسي اللي راهو رايح يخلي لا بروسيدور تاعك تطول وتدي بزاف الوقت. كيما راني سبقت وقلت لكم انا دومونديت لا ناسيوناليتي بار لو بيان دو مارياج. واش معناتها؟ يتسمى باش دوموندو دوطخ ناسيوناليتي عندكم، يتسمى كل واحد علاش تغرب، كل واحد وعلاش راح للبلاد هذه. كاين اللي راح من اجل الدراسه بور لي زيتود، كاين اللي راح بور لو ترافاي افيك ان كونطرا دو ترافاي، كاين اللي جات بالزواج. كل واحد وشنو هو السوجي تاعو. دوكو نتيا ما عليك غير تحكمي هذاك السوجي وتي تقرايه مليح باش توفري كامل الشروط. وانا السوجي تاع اليوم هو الزواج بفرنسي، وعلى هذاك الشيء اللي انا جيت لفرنسا و جي دوموندي في الدوسي تاعك هي لاك دو نيسونس. لاك دو نيسونس تاعك منين راح تجيبيه؟ راكي رايحه تجيبيه من الجزائر، من الجزائر، من البلد اللي راكي مولوده فيه، بصح لازم يكون مكتوب باللغه الفرنسيه وفيه الكاشي بلي الي فالابل على ليترونجي. يعني هذه حاجه سهله. النصيحه اللي راني راح نمدها لك اللي هي نصيحه اونور، انك تفيريفي اسمك، لقبك، اسم يمك، اسم باباك، لا دات دو نيسونس لازم تفيريفي حرف بحرف. نقول لك كونسون فويال بفويال، مو باغ مو واش راهم كاتبين. باسكو باغ اكزومبل راح نعطي لكم ان اكزومبل، انا اسمي ليديا، مي ليديا تاعي تكتب افيك ان اي، بصح يتيك غير نقولوا ليديا هنا في فرنسا يكتبوها افيك ان ايغريك. Au lieu باش يكتب ليديا avec un Y, non, au lieu qu'il écrit Lydia avec un I, يكتبوا avec un Y. ونجيب هذيك الورقه ندفعها. croyez moi que dossier تاعي راهو راح يولي ويقولوا لك باسكو il y a des erreurs au niveau de ton acte de naissance. ça veut dire نهار اللي تجيبي l'acte de naissance تاعك راكي رايحه تفيريفيه انت، تفيريفيه اللي يخرجوا لك من الجزائر، تعطيه الراجل كيفيريفيه، اعطيه 5 ولا 6 عباد يفيريفيوه لك، يشوفوا اذا الاسم واللقب تاعك واي اسم ولا اي معلومه متواجده في لاك دو نيسونس لازم تكون صحيحه باش يقبلوا لك الدوسي.
ما بين الاوراق اللي راهم رايحين يدوموندوها هي ان كوبي تاع بيس ديدونتيتي اللي راني قلتها لكم، هي سوا لا كارت دو سيجور ماشي سوا، يعني هي كي تلحقي لهاد ليتاب هادي لازم تكون عندك ان كارت دو سيجور ولا ان تيتر دو سيجور تاع 10 سنين. يدوموندو لا كوبي تاعو بيان سور بالك تبعتي لوريجينال باسكو من بعد ما عندكش باش تمشي، لازم يفو جوست انفاي ان كوبي. يدوموندو لك تاني اون فوتو تري ريسونت دو بريفيرونس ديريها هذيك السمانه ولا هذوك 15 يوم الاخرين اللي راكي رايحه تبعتي فيه الدوسي تاعك. راح يدوموندو لك ان اك دو مارياج تري ريسون، واش معناتها اشاك فوا كي نقول لكم ان تروك ريسون سا فو دير عنده قل من 3 شهور. بصح انا واش ندوموندي لك تبعتي لهم l'acte de mariage qui a été transcrit ici dans les mairies françaises وتبعتي لهم l'acte de mariage اللي درتيه في الجزائر. وي توجور يكون عنده هذاك لو طومبون ولا هذاك لو كاشي تاع il est valable à l'étranger. راكي رايحه تاني تزيدي في الدوسي تاعك l'acte de naissance de tes enfants، الاولاد اللي زايدين هنا ولا زايدين في اي بلد اخر راهم رايحين يدوموندو l'acte de naissance تاعهم. ما بين تاني الاوراق اللي دوموندوها لك هي لو كازي جوديسيير اللي لازم كيما قلت لكم يكون نيون، صافي دير يكون نقي خالي من السوابق العدليه، وهذا بيان سور راكي رايحه تجيبيه من الجزائر ولا من البلد اللي كنتي مقيمه فيه. الوغ راح يدوموندو لك تو بابي كي بو prouver la vie maritale pendant les 4 ans. يتسمى اي ورقه اللي راهي رايحه تثبت باللي راكي عايشه مع الزوج تاعك مده هذه المده تاع 4 سنوات. وانا نقول لكم الجوهره تاع هذه الاوراق هي لا فيش دامبو. وعلاش؟ النهار اللي راكي رايحه تحطي رجلك في التراب الفرنسي في لو تيريتوار فرونسي، هذاك النهار لازم يديكلاريك في لاكاف و في لي زامبو. يعني لا ديكلاراسيون لي فيت في il suffit juste de se connecter في لو كونت تاعكم سواء تاع لاكاف سواء تاع لي زامبو وتكتبوا بلي انكم متزوجين بتاريخ فلان. المهم و لا فيش دامبو تاعك كل عام، حنا كل عام يجونا دي فيش دامبو لازم تكون مكتوب مسيو اي مدام انتل. هذيك هي الورقه هي الجوهره اللي راهي رايحه تثبت بانك عايشه لهنا بوندون 4 ans. وبيان سور واش حنقول لك ما عليك غير ديري فوتوكوبي تاع لا فيش دامبو تاع العام الاولاني تاع العام دوزيام تاع العام تروازيام تاع العام الكاتريام. دوكو انت اللي راكي جايه واش حنقول لك، راني حنقول لك دو بريفيرونس تو برون ان باكي ولا اون بواط ولا ان بتي كارطون وراكي رايحه تحطي فيه كامل هاد لي بابي اللي راني نقول لك عليهم هكذا باش نهار ان شاء الله اللي تجي دوموندي الجنسيه ما عليك غير تحلي هذاك الكارطون تلقاي كلش. انا كي جيت فريمون حكمت هكا كان عندي واحد البورت دوكيومون كرطاب كما حنا نقولوا ان بورت دوكيومون وكنت نكلاسي فيه كامل لي بابي نيسيسير. اي ورقه كانوا يمدوها لي اشاك فوا كي كنت نخدم الكواغ تاعي كنت نحطها لداخل، قلت باش نهار اللي راني رايحه ندوموندي الجنسيه ما مش رايحين يتعطلوا لي ولا يدوموندوا لي دي بابي اللي بالك بحرتهم ولا فوالا سا سي تري امبورطون. والورقه الثانيه اللي راهم رايحين يدوموندوها هي لي بروف كو طون ماري اي فرونسي. والورقه يتسمى la preuve que ton mari est français, ça peut être sa pièce d'identité, ça peut être son passeport. بصح انا واش نعطيك الجوهره تاع هاد الورق هي سيرتيفيكا دو ناسيوناليتي فرونسيز اللي مدوها لك خطره في العمر. هاد لو بابي هذا سوا انتي بعد ما تجيبي الجنسيه الفرنسيه راح يمدوا لك وحده كيما حنا نقولوا كيما الاسدوس تاعنا. شفتوا الاسدوس يمدوها لك خطره في حياتك تتبحر ولا ما تتبحرش كما حنا نقولوا سي طون بروبليم. هما تاني عندهم سيرتيفيكا دو ناسيوناليتي فرونسيز اللي تعتبر جوهره تاع الكواغط. دوكو دو بريفيرونس تحطي لا كوبي ماشي لوريجينال تحطيها في الدوسي تاع الناسيوناليتي وهكا باش يكون الدوسي تاعك كامل. الوغ ما بين تاني الاوراق اللي دوموندوها هي لو ديبلوم دو كونيسونس دو لا لونغ فرونسيز. هذاك قلت لكم بلي نحن نعاود نولي لكم. الوغ بعد ما علاش هو يقول لك لازم 4 سنوات باسكو بور سانسكريغ بور باسي هاد لو تيست ما عندكش الدروا ديجا كي تروحي تنسكري. السؤال الاول يقول لك شحال عندك وانت هنا في فرنسا، لا قلتي لهم 3 سنين ولا عامين يقول لك نو تا با الدروا تو ني با بريوريتير. لازم حتى تقولي لهم بلي عندي 4 سنين. تروحي قبل 4 سنين حيقولوا لك بلي تو ني با بريوريتير تو نا با الدروا دو تنسكرير. ما كاين كاع تقصي راسك عاودي ولي كي تكملي 4 سنين تاعك. بس انا كي جيت لهنا كانوا يقول لك نو عامين نو نتوما الجزائريين كوم يافي اتفاقيه ايفيون عندكم كو 2 ans كو 3 ans. المهم كل واحد واش يحكي لك على بها. نقول لكم بلي انا فريمون جي بيان ايتودي هاد لو دوسيي. سقسيت من قبل ويعني قبل ما قلت لكم بلي انا دوسي تاعي ما ناسيوناليتي ابري جوست ان ان. من نهار اللي بديت من اول اليوم رسلت لهم الدوسيي حتى شديت لا بيس ديدونتيتي اي لو باسبور
ça m'a pris que 1 an parce que alhamdoulilah كي بعت الدوسي تاعي il était complet bien étudié. alors هاد لو تيست هذا نهار اول حاجه كي تقفلي 4 سنين راكي رايحه تعيطي لا بريفكتور ماشي لا ميري. كاينه اون ديفيرونس انتر بريفكتور اي ميري. لا ميري ما راهيش كاع رايحه تدخل في لا دوموند دو ناسيوناليتي تاعك. il faut voir انتي واش من لا بريفكتور راكي تابعه. باغ اكزومبل راكي عايشه نعرف في تولوز في ليون في باريس تكتبي لا بريفكتور بور دوموند دو ناسيوناليتي تيل فيل وراه رايحه تخرج لك اسم لا بريفكتور. تعيطي لهم تعيطي لاكوي عادي وتقولي لهم بلي راكي رايحه دوموندي لا ناسيوناليتي ولازم تجوزي لو تيست دو كونيسونس فرونسيز وشنو هو لورغانيزم اللي لازم تروحي له. Après, ils vont te diriger. Où je m'organise. Parce que des fois, c'est le conseil général. C'est juste une petite filiale à l'université. C'est des centres de formation. المهم كل مدينة ولا كل بلاصة راهو عندها هذاك لو سونتر المستكلف باش تجوزي لي تيست تاعك. تعيطي لهم تقولي لهم بعد ما عيطتي لهم وقلتي لهم وقالوا لك تحكمي الاسم تكتبيه قولي لهم كيفاش يتكتب كنتي ما تعرفيش قول لهم كيفاش يكتبوه يعاونوك يقولوا لك باغ تليفون عايزاهم يقول لك لو كونساي جينيرال ولا اي حاجه قول لهم ايدي كيفاش يتكتب قولوا لي اعطوني لو كود بوستال باش زعما تعيطي لورغانيزم اللي فريمون راه راح يستكلف بالمدينه تاعك. بعد ما تعيطي لهم باغ تليفون ديري لي ريشيرش تاعك سور انترنت وتعيطي لهم باغ تليفون راهم رايح يقولوا لك يسقسوك شحال عندك وانت عايشه هنا في فرنسا شحال عندك وانت متزوجه تعطي لهم كامل لي رونسينيمون نيسيسير ومن بعد هما راهم رايحين يحددوا معاك لا دات اليوم والتاريخ وين لازم تجوزي ويقول لك جيبي لنا تال بابي لي بابي راهم باينين لا كارت دو سيجور تاعك اون كوبي يقولوا لك ثاني لا فاكتور الاخرى ريسونت. المهم هذوك لي بابي اللي ديجا راني حكيت لكم عليهم 2 ou 3 بابي من هادوما باش تروحي تجوزي هاد لو تيست هذايا ويقول لك il faut se présenter tel jour à telle date à telle heure وفوالا وتروحي tu te présentes. باش ما تجيش لا فيديو طويله راني راح ندير لكم دو بريفيرونس ندير لكم اون اوتر فيديو هنا راح نحكي لكم على هاد لو تيست وشنو هما لي كيسيون اللي يسقسوكم سوا ايكري سوا اورال و اسكو سا فو الكو باش نتخلعوا شنو هما نوعيه الاسئله واش اسكو في لا كولتور جينيرال فوالا. ما بين تاني لي بابيي ولا لي دوكيومون اللي لازم تزيديهم في الدوسي تاعك هو لو تامبر كي كوت 55 اورو. هاد التامبر هذا منين تروحي تشريه سوا تروحي تشريه من لا بريفكتور ولا تروحي تشريه من لي بيرو الطابع. دوكا الي ديفوني ان تامبر الكترونيك ما ولاش هذاك لو فري تامبر فيسكال ولا الكترونيك. هذاك لو تامبر تاني تزيديه في الدوسي تاعك. وما بين الاوراق تاني على بها قلت لكم قبيله كيفاش راهم رايحين يفيقوا لكم اذا كنتي عايشه في ليكستيريور ولا على الانتيريور هو لو باسبور تاعك. ils vont demander des copies de passeport. الباسبور تاعك تحكمي ديري كامل الاوراق اللي يقول لك جميع ورقه فيها ان تامبون ولا ان كاشي لازم تزيديها. بعد كل تماك راح يقراو دخول خروج تزيدي لا عندك اون بيس ديدونتيتي الجيريان تاني يفو فار اون كوبي وتزيدي تاني اذا عندك انا وزت تاني باش نبين لهم بلي هاد ال4 سنوات كنت هنا متواجده في فرنسا واش درت لي فيش دو باي تاوعي كي تجي هنا في فرنسا تو تانسكريغ بول امبلوا باش تحوسي على الخدمه كي تجي لي بروميي طون لا كارت فيتال تاعك راهم مكتوب شحال من خطره دخلوا وخرجوا باسكو دوك كنتو كي تبعثوا لهم لا كوبي تاع لا كارت فيتال كي يضربوا طلا في اللوجيسيال تاعهم راهم يشوفوا باللي تو لوتيليز سوفون سا فيدير كو بعد شهر عليك كنتي تروحي عند الطبيب كنتي فوالا كنتي تشري دواوي يتسمى اي حاجه تعاونك باش تثبتي الوجود تاعك غير زيديها. باغ اكزومبل لي فورماسيون الخدمه اي حاجه هكا راهي رايحه تعاونك باش تكملي الدوسي تاعك. الوغ البنات بعد ما تا انفايي طون دوسيي وصابوه بلي كامل مكمل راهم رايح يبعثوا لك اون ريبونس ولا ان كوريي وين يقولوا لك بلي ها هو بيقول لك بلي اون بيان ريسو طون دوسيي. كما راكم تشوفوا البنات ديجا هكا جات لا فيديو طويله با دوكو جو بريفير لا بارطاجي اون دو. لا سويت ان شاء الله راني رايحه نديرها لكم في اون دوزيام بارتي. تهلاو لي بزاف روحتكم بوزا كبيره ليكم سلام.